من داخل غرفة محمد. نعرف بقى محمد تربيته طفولته قضاها ازاي من خلال والدته ووالده. ابدأ مع حضرتك تقول لي بقى، تحكي لي تفاصيل عن غرفة محمد وطفولته بدأت ازاي. محمد بدأ طفولته المبكرة جدا في السعودية. كنا يعني كانت والدته في إعارة وأنا كنت بعمل هناك في السعودية في منطقة نجران، فهو كان طالب يعني شقي شوي، يعني هنتكلم بقى كان طالب يعني شقي ويلعب وممكن يخرب يعني عمل حاجات مش عايزين نتكلم عنها. المهم فهو احنا جينا هنا تقريبا سنة جينا البيت هنا سنة 96 سنة 1900. لا احنا رجعنا من السعودية 92. جينا بقى 1992 سنة الزلزال. سنة الزلزال كانت 92. سنة الزلزال. فهو جينا بقى بنقول يلا يا اولاد كل واحد يختار له اوضه، فهو قال انا هختار الاوضه دي. تمام. قلنا له ماشي. محمد كبر فيها وبدات يعني زي تقول بقى دي مملكته. يعني ما حدش اول يدخل يروح قافل عليه ويقرا يكتب اي حاجه يكلم نفسه. والكمبيوتر طبعا ده الكمبيوتر ده خاص بيه. يعني هو كان دايما يحب يحدثه. يعني مش هو يعني احنا اشترينا له واحد ولكن مش هو ده. هو كان بقى كل كم فتره كده لابد يغير، يقول لك غير الشاشه نعمل الساعه. ليه؟ بدا يعرف حاجات كتير عن الكمبيوتر. يعني يمكن خالته لما بتكلم حضرتك بتقول لك هو علم نفسه بنفسه. كان اي عطل في الكمبيوتر هو اللي يعدل يصلحه. حاجه في الدش هو اللي يعملها. حاجه في التليفون هو اللي يعملها. بدا يعني لما راح بقى حتى في توصيلات النت يعني ابدع فيها. يعني كان مثلا لما يجوا مثلا واحد عايز يوصل نت يبعتوا لي محمد بن شام. ده قلت والله يعني كان يجي يحكي لي يقول ده انا اتعرفت على ناس كتير قوي. اتعرفت على فلان وعلى فلان وعلى فلان. طب يا محمد مفيش حد من دول يا ابني يعرف يجيب لك شغل. ما هو كان بيشتغل بس شغله طبعا بعقد مبلغ بسيط ما يفتحش بيه. كان يدخل بيت المسلم والمسيحي. وانا اقول لحضرتك حاجه تذكرني في كده يمكن والدته تعرفها اكتر. كان احنا في عندنا هنا محل تحت متأجر واحد مسيحي فيه. فبيحكوا بيقولوا ده ابونا لما عرف ان محمد مات قعد يبكي. ليه؟ قالوا لانه كان موصل نت قبل بيومي وبيشكر فيه وبيقول فيه يعني بيتكلم فيه كلام كويس جدا جدا. الواد ده ازاي يموت؟ ده الواد ده ابن موت فعلا. والله انا ما شفت انه ابن موت فعلا. فمحمد كان كويس جدا جدا. وهنقول يا رب ربنا يرحمه. هو يعني الايام دي بنفتقده. الوالد الاستاذ محمود طبعا بيقول محمد كان شقي، لكن علاقته بقى بوالدته كانت شايفاه دايما المفروض تدلع شويه جدا. والحنان اللي في الدنيا كان فيه. بقول لحضرتك والله من صغره حنانه يعني ما يتوصفش. يعني شوف حضرتك مثلا لما يكون يلاقيني تعبانه يبكي. والله كان بيبكي. لاقيني يعني يوم كتاب اخته والوحيد اللي حس بيا يوم كتاب اخته كنا بنكتب هنا في البيت. فانا يعني من الفرحه دخلت من مؤاخذه يعني الحمام ابكي. هو حس بيا دخل ورايا حضني ويبكي. يا ماما النهارده فرح ده كتاب مروه. بتبكي يا ماما كتاب مروه ويبكي على بكايا. ابني حبيبي انا عيني بيضربوا بيك المثل كل الحبايب تفنيني. طبعا ده انا ام البطل. ابني حبيبي انا عيني بيضربوا بيك المثل كل الحبايب تفنيني. طبعا ده انا ام البطل. يا مصر ولد الحر اتربى وشبع من خيرك. اتقوى من عظمة شمسك. اتعلم على ايد احرارك. اتسلح في مال واسمك. اتربى وشبع من خيرك. اتقوى من عظمة شمسك. اتعلم على ايد
العالم طرح الأمل وبقيت أنا أم البطل. طبعا ده أنا أم البطل حبيبي عيني بيضربوا فيه المثل طبعا ده أنا أم البطل يا ولد الحر. لما حصل اللي حصل لمحمد وجم قالوا هاتوا شهود علشان شهود ليه؟ هو الناس شافت الضباط ضاربين من فوق. المهم احنا اشتكينا 2 ضباط، رئيس المباحث محمد الحسيني وشريف مكاوي وبعض العساكر، ولكن الناس خافت من محمد الحسيني. شريف مكاوي كان مشي، الناس من هنا خافت من محمد الحسيني واخبر حضرتك. ولكن احنا اشتكينا قلنا قالوا لنا الناس قالوا لنا، وهو كان في المركز فعلا. لما القضيه اتعملت قبل القضيه ما تيجي هنا تاني، قبل ما تيجي في المحكمه، درينا من بره ان محمد الحسيني له اخ مستشار وشاله من القضيه. واخد بال حضرتك؟ شالوا من القضيه. قلنا مستحيل، ده البلد ما عادش يعني البلد اتغيرت في الوضع ده وينشال. لقينا فعلا شال. سالنا قالوا لان ما حدش شهد عليه. فليه انا بقول بس هي كلمه واحده وبقولها له بوجهها له لو هو سمعني. هو هرب من عداله الارض بس مش هيهرب من عداله السماء. وانا بدعي عليه اذا كان فعلا اشترك في الضرب باي صفه، سواء ضرب او امر بالضرب، ما هو رئيس المباحث، او امر بالضرب او ما منعش الضرب، ان شاء الله ربنا هينتقم منه. دلوقتي مشاهدينا الكرام وصلنا لختام حلقتنا. انا شخصيا كنت سعيد جدا معاكم النهارده. كل اللي انا عايز اقوله دايما الشهيد يعني ليه كلمه بتقول لا تحزنوا يا اخوتي اني شهيد المحنه وكرامتي بشهادتي هي فرحتي ومسرتي، آجالنا محدودة ولقاؤنا في الجنة. ربنا يجمعكم إن شاء الله محمد في الجنة بإذن الله. وأنا شخصيا كنت سعيد وحضرتك بتناديني طوال الحلقة بتقولي لي يا ابني، فأنا لا يسعني غير أن أنا يعني لو تسمحوا لي أقبل رأسكم. وأنا أبوسك برضو لأن أنت فعلا إحساسي